حين يغشاك وحين يثقل كاهلك دين، حين تتهم ظلما وحين تفقد حبيبا أو تفارق عزيزا، حين تختلط عليك الأمور ويصعب عليك الاختيار، حين يهجم عليك الامتحان والاختبار، فاعلم أن لك ربا هو على كل شيء قدير ونعم بالله، وكل شيء عليه هين. فقط توجه بقلبك وادع ربك، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. من فضلك احفظ الكلمة دي وانت احفظها. إن كان لك حاجة وليس لك قدرة، فإن لك ربا له قدرة وليس له حاجة، قادر على كل شيء. إن كانت لك حاجة وليس لك قدرة، فإن لك ربا له قدرة وليس له حاجة. يا أيها الناس، أنتم الفقراء إلى الله، والله هو الغني الحميد. مهما كانت حاجتك، ومهما بلغت شدتك، ومهما كانت قضيتك، هي على الله شيء هين. الذي خلقني فهو يهديني، والذي هو يطعمني ويسقيني، وإذا مرضت فهو يشفيني. أنت الذي صورتني وخلقتني وهديتني لشرائع الإيمان، أنت الذي أطعمتني وسقيتني من غير كسب يد ولا دكان، أنت الذي آويتني وحبوتني وهديتني من حيرة الخذلان، وزرعت لي بين القلوب مودة، والعطف منك برحمة وحنان، ونشرت لي في العالمين محاسنا، وسترت عن أبصارهم عصياني، فلك المحامد والمدائح كلها بخواطري وجوارحي ولساني.